وحشة la famille، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. معكم ياسين ار فلوغز مغربي في امريكا. خوتي، اليوم غادي نديرو واحد ال PM ديال واحد la machine اللي سميتها centrifuge. هاد la machine هادي حتى بالنسبة اللي تخدموا بها بالنسبة للتحاليل، هذوك ال tubes اللي تيديروا فيهم الدم، التحاليل بحال هادو اللي غادي نوريكم دابا، بحال هاد ال tube هذا اللي تيديروا فيه الدم على حساب التحليله. هذا تيتحط هنايا في هاد ال centrifuge وتيبقى تيدور بواحد السرعة باش يعني يقراو من بعد التحليله ديال هذاك الدم. so اليوم كيف ما شفتوا غادي نديرو ال PM ديالنا، preventive maintenance، بهاد la machine هادي. هاد la machine هادي اللي تتعبر لينا شحال من دوره في الدقيقه. يعني مثلا ملي تنختاروا واحد مثلا 2000 ولا 3000 RPM، غادي تشوفوا معايا كيفاش غادي ندير لها. مثلا كيف ما قلت لكم، تنختاروا واحد 2000 ولا 3000 RPM كيف ما غندير دابا. من وراها تتعبر بهذيك la machine. المهم سنا نشوفوا منين تتشعل، حيت كاينين بزاف ديال الانواع. so غادي نرجع وغادي نشعلها من اللور. كيف ما تشوفوا معايا، راه كاين تقريبا ثلاثة الانواع تما مختلفين. so دابا غادي نخدمها. مثلا كيف ما قلت لكم اختاريت 3000 RPM. هذيك 3000 RPM مني غادي ندير ال PM ديالي وغادي نعبر بهذيك la machine هذيك، خاصها تخرج ليا 3000 ولا قريبه 3000، ما تكونش بعيد على 3000. مثلا انا اختاريت 3000 RPM، 3000 دوره بال per minute، وتخرج لك 4000 ولا تخرج لك 5000. so خاصها تخرج قريبه ل 3000. so هذه هي ال process ديال PM اللي تنديرو. وفي نفس الوقت تدير sticker ديالك، تدير يعني ال paperwork ديالك، وفي نفس الوقت تدير الوقت، تتختار الوقت ديال كل process. مثلا اختاريتي 3000 RPM في مدة 10 دقائق، خاصك تبقى تيستي في هاد ال centrifuge 10 دقائق كاملة. خوتي، كيف ما تتشوفوا معايا دابا كملت ال PM، عبرت شحال من RPM كاين في هذاك ال centrifuge. فدابا غادي ندير ال sticker ديالي. هذاك ال sticker شنو تدير فيه؟ تدير فيه المعلومات ديال ال tools اللي خدمتي، والنوع ديال شحال ديال RPM اللي اختاريتي، والتوقيت اللي اختاريتي، وتتكتبوا في هذاك ال sticker وتتعلقوا في la machine. عادة تدير واحد sticker اخر اللي فيه السمية ديالك وفي la date اللي درتي فيه و la date اللي غادي يسالي فيه هذاك ال PM. بهذه الطريقة هذه يعني اي واحد غيجي يشوف هذيك ال centrifuge غادي يشوف stickers غيعرف انها راه مزيانه وكلشي خدام فيها مزيان. ومن بعد عاوتاني عادة ملي ترجع للبيرو ديالك تدير ال paperwork وتدير نفس المعلومات اللي كتبتي تما في stickers، تدخلهم في واحد form وتدخلهم في ال system باش اي واحد تاني مشى قلب ال system تلقى هاد la machine هادي راهي up to date. خوتي، كيف ما تتشوفوا معايا دابا انا تنبرانتي واحد sticker اللي كتبت فيه السمية ديالي و la date اللي درت فيه ال PM و la date اللي غادي تسالي فيه ال PM باش دير واحد جديد، وغادي نلصقو في la machine. وفي نفس الوقت sticker الاخر اللي هضرت عليه في الاول، هذاك تدير المعلومات ديال شحال ديال RPM درتي و la date و tools النمرة ديالهم وكلشي. وفي الاخير تدير هاد ال clear، يعني واحد ال clear tape من الفوق باش تبقى الحاجة la machine تتبان نقية وتتبان زوينة، تتغطي بها داك stickers من الفوق باش هادوك stickers ما يطيحوش وما يتحيدوش. خوتي، هاد la machine انا ساليتها دابا all set. دابا غندوز la machine الثانية وغادي ندير نفس الخدمة ديال هاد la machine، غير هو الاختلاف اللي كاين هو من machine ل machine وطريقه الاستعمال ديالها اللي تتختلف، mais نفس ال procédure ديال PM. نفس الخدمه، نفس كل شيء. خوتي، هاد الفيديوهات هادو اللي تندير عندهم علاقة بالخدمة ديالي، فانا تنحاول انني ن partager معكم طريقه ولا شي حوايج اللي تيداروا في الخدمة ديال ال biomedical department ولا ال biomedical، ال clinical engineering في ال biomedical department، باش حتى الاخوان اللي غادي يطيحوا في الفيديوهات ديالي وعنده واحد يعني interested باش يقراو هاد ال domaine هذا، فعلى الاقل غادي ياخذوا واحد الفكرة ديال شنو الحوايج ولا كيفاش مثلا تيخدموا هاد الناس هادو اللي تيقراو هاد ال domaine هذا. فهادشي علاش انا مرة مرة تن partager معكم شي حوايج اللي عندهم علاقة بالخدمة ديالي باش تتاخذوا فكره، وممكن انها تزعم شحال ديال الناس انهم يقراو هاد ال domaine، حيت ال domaine زوين ونقي ويعني في خدمة زوينه، و même temps تتاخذ expérience على les machines بزاف اللي عندهم علاقة بال hospital. يعني بزاف ديال les machines تتولي تخدم فيهم وتتولي انك عندك تجربه فيهم، ما تيبقاش عندك مشكل، وتتمشي تطور نفسك وتتاخذ more training، more certificate من بعد ما تتخرج وتتبدا خدام. so هادشي اللي كاين اخوتي. فكيف ما تتشوفوا معايا، فغيبقى نفس ال procédure في هاد les machines هادو. خوتي، نتمنى الفيديو عجبكم. كيف ما شفتوا معايا وريتكم شوية شوية من هادشي اللي تنخدم في ال clinical engineering ولا ال biomedical engineering department. فنتمنى الفيديو خوتي يعجبكم. ما تنساوش واحد like، comment، شي حاجة زوينة من عندكم، okay، باش مرة مرة ندير لكم فيديوهات بحال هكا، باش الناس اللي بغاو يقراو هاد ال domaine هذا تكون عندهم فكرة على الخدمة اللي تيديروا في هاد ال domaine هذا ولا في هاد ال position هادي. يلا خوتي، تهلاو ليا في ريوسكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله. يلا السلام عليكم.